سلام يا أحبة يا غاليين، الرب يبارك حياتكم. اليوم رح ناخد عن شهادة بطرس حول شخصية المسيح العظيمة، لأنه في الحقيقة اللي صار بعد هذه المعجزات العظيمة اللي عملها المسيح فتعددت الآراء، والناس اللي كانوا يعني في منطقة فلسطين يعني كانوا في حالة من الحيرة والاستغراب والاندهاش العظيم أمام هذه الشخصية العظيمة. من هو هذا الإنسان الذي يفتح أعين العمي، الذي يشفي المرضى، الذي يقيم الموتى، الذي له السلطان على الطبيعة وقوانين الطبيعة؟ من هو هذا الشخص؟ فأمام تعدد هذه الآراء بنشوف أن المسيح يسأل سؤال لتلاميذه، وبعدين من خلال هذا السؤال راح أيضا نشوف شهادة بطرس الرسول عن. فالمسيح في متى 16 سأل تلاميذه: من يقول الناس إني أنا هو؟ يعني الناس شو بتقول، مين أنا؟ فطبعا المسيح يعرف شو الناس بتقول عنه، بس هو أراد أن يسأل التلاميذ. هو بده يميز ما بين تلاميذه فكرهم عنه وما بين فكر العالم. ما لازم أفكارنا في شخص الله، في شخص المسيح، تكون مشابهة لأفكار العالم. لازم نحن نكون مميزين، لازم نحن نكون نعرفه حتى نعيش هذه العلاقة الحميمة مع إلهنا. فشو بيقولوا الناس عني أنا؟ فقالوا التلاميذ، قال في ناس بيقولوا أنك أنت يوحنا المعمدان اللي قطع رأسه هيرودس، وقال في ناس تانية بيقولوا انك انت ايليا، وناس تانية بيقولوا ارميا، وناس تانية بيقولوا احد الانبياء. بمعنى اخر المسيح هيك نظر اليهم انه كل هاي الاجوبة خطأ. فبعدين سألهم: انتم من تقولون اني انا هو؟ انا بيهمني انتم الان، عيفونا من كلام الناس شو عم بتقول عني، لكن انت يا تلميذي يلي عم تتبعني ماذا تقول؟ فبطرس قال: أنت هو المسيح ابن الله الحي. فالمسيح قال له: طوبى لك يا سمعان بن يونا، أن لحما ودما لم يعلنا لك ذلك، لكن أبي الذي في السماوات. إذن مش بقوتك وبشطارتك، لكن أعلان سماوي من الآب لك يا بطرس. والسؤال اليوم اللي هو اليوم بينطرح لك كل واحد فينا كمان: ماذا تقول؟ المسيح عم يسأل هذا السؤال لك. ودائما أحبائي لازم نركز على مصدر السؤال، من وين بيجي. لما بيكون السؤال من مصدر مهم فالسؤال هو مهم. فالمسيح نفسه عم يسأل هذا السؤال لك: شو بتقول؟ من أنا؟ ولحد اليوم أحبائي الآراء مختلفة. لحد اليوم بنشوف إنه الناس بتحكي كتير عن المسيح إنه إنسان عظيم وإلى آخره، وأحبائنا المسلمين بيقول إنه هو نبي. يعني هذه كانت أحدى الأجوبة اللي كانت موجودة بآراء الناس في المسيح. لكن المسيح لم يرضى بهذه الأجوبة. وفي الحقيقة لما جوابك بيكون خطأ فبتاخد 0، وإذا أخذت 0 فمعناتها مصيرك هو صعب، لأنه رح ترسب. والمسيح بده إياك تكون ناجح، ونجاحك في الحياة معتمد هو أن تعرف من هو المسيح. فأنا بدعوك مثل ما المسيح بيدعوك الآن أنك تتعرف عليه. فبطرس قال: أنت هو المسيح ابن الله الحي. طبعا عن موضوع كيف يكون المسيح ابن الله هذا حكيت في فيديو سابق، وأرجو أنه تكتب هذا العنوان: وكيف يكون المسيح ابن الله، وتسمع الفيديو. عبارة عن 5 دقائق بيشرح أنه الله روح، وبنوية المسيح هي بنوية روحية ولها
خصائص روحية، فما قادرين نشبهها مثل البنوية الجسدية، مثل البنوية البشرية. فارجع اسمع الفيديو حتى تعرف كيف يكون المسيح ابن الله. وجواب المسيح لبطرس كان: طوبى لك، طوبى لك يا بطرس. بمعنى آخر: شاطر بطرس، هنيئا لك يا بطرس، 10/10، أنت عرفت الجواب الصح. أنت يا بطرس هنيئا لك، نيالك، ونيالك أنت اليوم كمان إذا أنت راح تجاوب جواب صحيح من هو المسيح، حتى يكون عندك حياة حقيقية. بعدين المسيح بيقول: أنا دما ولحم لم يعلنا لك ذلك لكن أبي. يعني بمعنى آخر: يا بطرس أنت مو بشطارتك عرفت، لكن هذا كان إعلان من الآب. هل معنى هذا الكلام أن نحن نقعد هيك مكتفي الأيدي؟ خلص إذا الآب بده يعلن يعلن، وإذا ما بده خليني أنا أستنى إلى ما يعلن. لا أحبائي، لأنه بطرس لما المسيح دعاه قال له اتبعني، ترك كل شيء وتبعه، ترك صيد السمك وترك أهله حتى أبوه ومشي ورا المسيح، والآب أعلن له من هو المسيح. فهل أنت مستعد أيضا أنك تتبع؟ طبعا الآب يعلم لمن يعلن المسيح، هو بيعرف قلبك مثل ما بيعرف قلب بطرس، فهو يعلم لمن يعلن المسيح. لكن الكلام هذا بيوضح انه نحن احبائي كل اجتهادنا وكل فهلويتنا وذكائنا وشطارتنا ما قادرين نعرف المسيح. اذا واحد بده بدراسته وبشطارته بذكائه يعرف المسيح، فانا بقول لك رح تاخذ 0. لكن اذا قلبك يريد ان يعرف المسيح، فالآب السماوي يعلن لك من هو المسيح. روح الله ينيرك حتى تستنير. فأحبائي، المسيح ما اجى ليخبي حاله، لكن اجى ليعلن نفسه لكل من يريد أن يعرفه. وتعرف بطرس الرسول كان مع المسيح في موقف عظيم، وهذا الموقف العظيم نراه في متى 17، أن بطرس ويعقوب ويوحنا كانوا مع المسيح في جبل التجلي، وكيف المسيح ظهر بمجده وأضاء، صار شكله كالشمس ينير، وتراءى للمسيح موسى وإيليا. وطبعا بطرس لما شاف هذا المشهد انبهر، وبعدين سمع صوت الآب من السماء بيقول: هذا هو ابني الحبيب الذي به سررت له اسمعوا. فكأنه الله الآب عم يثبت لمين؟ لبطرس وباقي الرسل اللي كانوا معه انه بالفعل شهادتك يا بطرس هي شهادة حقيقية، هذا هو ابني الحبيب الذي به سررت. فإذا الآب يريد أن يعلن لك من هو الابن، لكن أيضا يريد أن يثبتك في هذا الإعلان من خلال إعلانات كثيرة. وإذا أنت جئت في يد الآب فلا أحد يستطيع أن يخطفك من يده. هون بنشوف أحبائي شهادة بطرس عن المسيح، والحلقة الجاية رح نشوف شهادة الرسول يوحنا عن المسيح. والرب يبارككم وإلى اللقاء.